بديت. oui السلام عليكم خالدنا. الصندوق مانيش رايح. تحياتي لكم كاع. من الشرق للغرب. عمي جميع. ربي يخليكم ان شاء الله لولادكم ولولادكم. ان شاء الله ربي يسر الحق. ان شاء الله تكونوا كاع bien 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 bien. انا مع الصباح انا في ركاش، مع الصباح البروده شوية مليحة ناشطة. انا ناشطين مع الخدمة وكاع. وان شاء الله ربي يسهل عليكم، ربي يقعدوا كاع. كانوا كاع خدامين، ما كانش اللي يقول لك انا مانيش خدام. ان شاء الله ربي يسهل علينا كاع الجزائريين نخدموا ونخدموا بزاف، ماشي نخدموا غير كل حاجة شابه، نخدموا بزاف على كل حال. حنا مسبرين رواحنا الخدمة هكذا. ان شاء الله تكونوا كاع ملاح، ربي ان شاء الله ينصر الحق على الظالمين، وان شاء الله دائما دائما اللي يكون عنده حق ان شاء الله ربي يعطيه له، واللي يكون ظالم ان شاء الله ربي ما يشوفوش كاع فيه ان شاء الله. وعاودنا نحلوا في راه باطل في الغابة عندنا، نحلوا في خاوتنا في فلسطين، وحنا راه عندنا باطل هنا. واش غادي نقول لخاوتنا؟ ابقوا في التوبة تاعكم. هاي تصونيرات تاع l'école واحد اخر يقراو العلم، هذا صاحب العلم يقراو، وحنا رانا نتعلموا هنا في القور. صافي انتما بقاو في السوبه تاعكم، ما تنوضوش كاع من الرقاد، حتى ربي يجيب لكم كاش نهار يتنوضوا كاع، سيبوا روحكم نحبسوا عند ربكم. ابقاو راقدين، تحياتي، بقاو راقدين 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 على كل حتى ترقدوا كاع، ما تزيدش تنوضوا، تبقاو راقدين. حنا ماذا بينا نكونوا ماشي باجنجال، نكونوا رجال. لو كاين الباجنجال وكاين الرجال. صح على حسب ماني نشوف، انا على حسب ماني نشوف، على حسب ماني نشوف، باش نشوف انا، بس مانيش عارف راك انا غير المخ تاعي يدير كيما هكذا ولا جابني ربي. والله غير انا راقدين مع الصح، مازال ما نوضناش. ها؟ لا لا، علاه كي تشوف الدري صغير مبزق مقطع راسو، دراري صغار مبزقين وما كانش تاع عربي من العرب هذوك اللي يشطحوا بالماكله ودايرين لنا في الحفلات وكاع قلبهم. بغينا نسقسيكم غاوتنا، راك ترقد مليح مع ولادك، داير الحفلة وزعما تي غتجيب اشياء كثيرة والشطيح والرديح وكاع، ومن بعد عند ربك فهذه كاين الجنة وكاين النار. يا ابراهيم الله يتوجك خويا ابراهيم. صافي خاوتنا والله يا خاوتي غير ربي يسالنا يوم القيامة كاع، كاع نسالو يوم القيامة، نسالو كاع وين نسالو فاني، وكاع وين نسالو كنا نهربوا نسالو في فلسطين فم يا ربي، فما تحشروا فم وفما ايه ما نعرفش باش نفكركم لكم تقولوا حنا بعاد. باش تكون ربي يحشرنا كاع فما في فلسطين فما تحشروا. ومن بعد واش نقولوا لربي؟ انا نقول لك انا واش انا كيما انا قالوا لك تبع انا ضرب في سطباره تاع ابو عبيده الراجل تاع غير يهضر هضره يلبسوا les couches. شفت هضره تاع راجل هذاك ربي راه مقويه، هذاك ربي شوف ماشي هو وحده مع الجماعة تاعو راه مقويهم ربي. وحنايا هنا واش غادي نقولوا؟ حنا ندعو لخاوتنا المسلمين، الدراري الصغار هذوك ندعو، كاين الناس اللي يدعو، كاين حنا ندعو على كل حال، ندعو لهم ان شاء الله ربي ينصرهم على العدو تاعهم، والموتى ربي ان شاء الله الموتى نطبقوا عليها راهم ميتين في حرب، ودراري صغار وعجايز كبار وشيوخه والزعامه راهم على بالك الزعامه، الزعيم ماشي تقول مخبي وجهه يحشم، لا لا ما يحشمش هذاك، هذوك هما هذيك البلاد هذيك. راك تشوف ذاك الرئيس تاعك واش داير، الرئيس تشليقه هذاك يسمى رئيس تشليقه، انا نسميه رئيس تشليقه ماشي رئيس. يخبس ايه نهضر مع هذاك تاع فلسطين، يخبس معاه الحدود تاعو، ما كانش السلام عمي الراجل. ربي راه يقول لك اقرا تشوف الدين تاعك، ما تبقاش بالمقلوب، اقرا صحيح. ما كانش السلام على اللي يقتل لك ولادك، لا لا سلام اللي يقتل لك ولادك ما كانش معاه السلام. وحنا على كل حال حنا رانا بعاد، ما تلوموناش، حنا رانا بعاد. كما يقولوا الليبيين التوانسة المراركه، حنا الجزائريين رانا بعاد بالعاد بزاف. حنا كنا رايحين منا كاين صحاب هذوك ايه اش تحب واش غادي نقول لكم، راكم تعرفوا يلعب mais حنا العرب سخونين، كاين بلدان اللي سخونين صح، وكاين بلدان يغلط راسه يقطع. وحنا على كل حال والله واحد ما يسلك، نموتوا كاع كاع، نموتوا كاع كاع كاع. نهضروا على حاجة اللي نقدروا نهضروا عليها، ماشي غير نصفقوا ونشطحوا يا ودي. الشطيح هذا خلينا منه والغناء هذا خلينا منه، بدايتها اخرتها نتلقاو عند ربي. كل واحد واش يوزن. شكون حنا الدنيا هذه ماشي كبيرة بزاف، حنا نحسبوها كبيرة ونحسبوا فيها الخير وفيها كاع. شو ربي يطلع السجن من هنا ويهبط عليه. شوف اش كاين من القوالو هذو هنا، كما حنا نسموهم القوالو هنا. شوف شحال كاين من الطير. شوفوا ياك ربي هو اللي دار ياكل بلا مزيتنا كاع، ياكل ما كانش السردين بصح هو ياكل. صافي الدراهم هذو تاعكم تدوا معاكم المقبرة، تدوا معاكم القبر، تدي معاك والو، ما تدي حتى حاجة، تدي معاك غير العذاب. وان شاء الله نكونوا دايرين حاجة شابه مع ربي، بالك نسركو. parce que علاه كي تدخل في القبر ذاك النهار كي دير فوق التراب ويديروا فوق هذاك المدران وكاع ويقيسوا فوق التراب، هذيك ال seconde كي تفطن، كي فطنك الملائكة فطنك باش من هو ربك، يسألك من هو ربك. وكنا نعرفوا واحد الزحمات وعاود قال لنا شاكاين من القبر، ما نزيدش نغلطوا وكنا كاع حرشين وكنا كاع هكذا. بصح ما كانش اللي مات وعاود حكى لنا واش كاين، لو كان يحكي لنا ما نامنوهش، هو صاير ما نامنوهش. بصح على كل حال حنا على كل حال كاع واش نديرو، ربي دار لك واحد منا وواحد منا ملاح وواعيين. فطنوا جاب السبات تاعكم هذا. انا عندي ندير 11 السبات، 11 يدير السبات، وذاك معايا اللورس يدير السبات، هذوما يديروا الهوايش يديروا السبات، نعرفهم هذو هما الحنش واللورس اللي يديروا السبات، ما ينوضوش. بصح يشتكوكم راكدين ديما ما نوضتوش، ياك السبات يدير 6 شهور بعد ينوضوا الصيف الربيع ينوضوا، تما بس راكدين ما زدتوا بالسبات تاعكم، ياك السبات بقى تنحي بعد نحي حوايجك وراك رجعت صيفي. والله ما نفطنوش، والله غير نفطنوا. وعلى كل حال انا دائما نقول لكم نموتوا ونسالوا. والله غير خاوتي راني معاكم، كنت نحكي على الحوت على الطياب وكاع. والله غير عيب باش نقول لكم على الحوت والطياب، parce que علاه زاك راني ها شوفوا انا وين راهي، ها ضربوا لي ربي الشفاء. شوفوا ها ها راني ب l'appareil ها، والحمد لله يا ربي على النعمة تاعنا. ها ماشي نحمدوا ربي ماشي غير بالحاجة الشابة، نحمدوا ربي بكلش، الضر والحلو نحمدوه، parce que هذا ربنا. ماشي نقولوا باللي هذه تشوفوني هكا نهضر ولا غنهضر مع خاوتي، على بالي انا كاين اللي قلبه معمر وانا واحد ينحي على واحد، وان شاء الله ربي ينصر الحق ونكونوا كاع ملاح. وخاوتنا في فلسطين غايضيننا fort، ماشي غايضيننا. تشوف بنتك صغيرة قدامك مقطعه بنتك، انا نديرها بنتي هذه مقطعه قدامك، والله مانيش عارفين وين رايحين، مانيش عارفين، نبقاو دائما كيما هكذا. وهذوك جبناء، الجبان دائما يدير كلش ويقول لك عندي ولاد، هو خايف عنده، قال لك خليني نحمي على ولاده. حلوا في الحميشه، حلوا في الغابات، عايشين حلوا هنا، نروح نديهم ربيهم عندك فم. واش غادي نقول لكم؟ انتم ربي ونعلكم وقال لكم ربي لا تعلوا في الارض مرتين، راكم منعولين وتعرفوا رواحكم انتوما. كاين ابن الصهاينة وكاين اليهود، نهضروا حنا على الخنازير، واليهود فيهم كاين عندنا نبي فين يسموا يهوذا، ما نغلطوش باش ما نطيحوش بهم برك. حنا الانبياء اللي خلقهم ربي كاع نامنوا بهم، وكاع نامنوا باللي كاين هذا النبي نبي هود، ونعرفوهم كاع وكاع نستعرفوا بهم. ماشي نعرفوا الرسول هو كما نقولوا العمامة تاع الانبياء، الرسول عليه الصلاة والسلام. قال لك لابس combat تاع ابو عبيده عمامه، بصح هذاك راجل وانا جابني ربي ما شراتش. هذاك ابو عبيده راجل، وانا راجل في بلادي هنا مع ولادي ومع خوتي. هذاك ال combat هذه يلبسوها غير اللي مع السنة هكذا. هذوك ابو عبيده راه او عز القدس، وخوتي هنا القوة الخاصة تاعي في بالسكره، عسى بلادنا وعسى ولادنا وعسى خوتنا وحاميتنا دافيين بهم. تسمى هذوك راهم في حزي وحنا رانا في زي، حنا رانا في لتساع. الحمد لله يا ربي الجزائر تاعنا مستقلة، علينا تاعنا طالع وناكلوا ونشربوا الحمد لله. رانا في بلادنا، الريح ما يقيسناش، عندنا رايس، عندنا دولة، عندنا كلش. هذيك ما هنا رانا خلاص، هذه عزيز منها ما يعاودش عليها. ابو عبيده كي يهضر هو انا نفرح نضحك. علاه نعرفوا باللي الزعيم كي يهضر هو والله نقولوا هكذا وهكذا، ماشي كيف واحد يقول لا اله الا الله محمد رسول الله، فين يقول لا اله الا الله بصح ما يقدموا العالي. معليش كل واحد الدين تاعنا هذا متخلط. قال لك شحال كاين من فئة تاع الدين؟ 73 كل واحد كاع 73 فئة تاع الدين تاع المسلمين كما نقولوا حنا، كلها في النار الا واحد. وحده سالكة، مانيش عارف شكون هي الوحدة هذه سالكة، جاب ابو عبيده. هذاك راه يحارب. هذيك هذه سلكه. يقول لك كاين المسلمين، كاين مليار مسلم الله يبارك، هذاك مش Japon. كاين مقلبين. جاب ربي ماشي مسلمين هذوك مقلبين. والله غير عاودوا contrôle رواحكم. زغد قلبك دلو هكذا، دلو la masse قلبك، دلو ال côté ال plus والما تاع الشهر، باش كي تقلع قلبك بالك قلبك يقلع ولا بقى كاع مسلمات ولا غير زقات علينا. الها مع الشطيح ومع الماكلة. درتو خفاراتك ماكله زعما، درتو خفارات، تعمل ديك خفارات باش تقول لك ربي في عمرك والله غير تموت. درتو هكذا الحفلات والغناء وكاع، غير ديها غير الحاجة الشابة باش يقول في ال live شو الله يشوف فيا ناس محترمين وكاع يشوفوا فيا الله يبارك. ما نقولش انا شبيه لبستي بتاع اللي في مكة، هذا كيبغي يروح لمكة ما يامك. انا نقول نروح لمكة، نضرب بعد ورا الوهران، نحوس ندور بها، نحوس نفرح ولادي ولا في كاش حبه من تاع الجزائر 21 مليون 23 مليون نشبع، ومن بعد نقول ماني كيدو في بلادي ولا ما راحوا هاك صافي. نديهم لكم ليكم فما بعد نديرهم للبراحات. لا لا نديهم ناكلهم انا وولادي وربي هو يماركي. نحوس انا وولادي كاش 50 مليون تاع كنا نروحوا بها هكذا. قيسوا بليس، قيسوكم انتوما ماشي بليس، ربكم انتوما راكم بالحجر. انا كنت نحوس بها انا نفشش روحي انا وولادي، المدام، الدجاج، اللحم. وين كنا في العمرة تاع الماكلة، كنا نهضروا غير كرشنا. وين كنت؟ في الحاج تاع كبش نوروها غير كيما هكذا. خلينا بديك تاعكم هذيك نروحوا نجيبوا لهم الدراهم ونهضروا الدراهم زعما هكذا. على كل حال هذيك بلاد مقدسة واللي حاكم معنا جلسوا خلاص. ماشي بلاد زوج، ماشي بلاد complet، زوج بلايص مقدسة. ايه انا على بالنا بصح وسخوهم كاع، حكم كاع الحملة. الله لا لا لا، ابو قرموده ماشي ابو عبيده. هذا ابو عبيده راه في احد الرجال، انا يسموني ابو قرموده ماشي ابو عبيده. هكذا خالتي ونضحكوا ونقصروا. قلت لكم ان شاء الله تكونوا كاع ملاح، وان شاء الله تكونوا bien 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 bien. سي بيار بشلاغمها، سي بيار بشلاغمها. بصح قرنيط راه اللي بغى ياكل قرنيط ولا قرنيط راه bonne affaire. جماعة يديروا دوك نهضروا على الماكلة ولا نهضروا على نهضروا على الماكلة. السي بيار راهي مليحة غالية، قرنيط اللي بغى ياكل قرنيط راه مليح، وكاين السومه تاعو شابه 15 14 13 على حسب التعمار. السردين نساوه خوتنا، السردين نحوه. خلينا من دوك نهضروا على الماكلة، خلينا من الاخرى فوق نهضروا على الماكلة. السردين ما كاينش نساوه، البوكا الصورة خيرات الله راه كاين. الحالة صحية الحمد لله يا ربي، كاين البرد وما كاينش الشتاء. مانيش عارف الشتاء هذا وين تجي على كل حال. لما جاش تجي نعمروا من البحر، البحر كيكون الموبيطه ما نشربوش الماء. صافي الحوت كاين، الماكلة كاينه، الماكلة ما تخصش كاع. في الجزائر كاين عندنا كل حاجة، الله يقوي الخير والله يجزاه ربي ان شاء الله يخلينا في الخير. هذا هذه النعمة ان شاء الله نشكروها نحمدوها باللي كاين النعمة ونحمدوها كي ناكلوا، نحمدوا ربي على النعمة تاع هذه ونشكروا ربي على النعمة تاع هذه. والحالة صحية مليحة، bien مليحة. العالم يتسنى في كاش زرزه تجيهم، ربي يسخرهم كاش واحد يعطي لهم ياكلوا وحدهم. على كل حال هذا وحنا هنا في Porte à Bois-Rose خاوتي، البحرية تاع الفوار كاع من عنابه من عمام من الهير من القاله الغزال، من الغالة حتى الغزوات. ان شاء الله ربي يخليكم مع ولادكم ناشطين وتجيبوا خبز لولادكم نقي. على بالي البحري مسكين يشولوا غير كيما يصور دراهم، بصح البحري والله اكبر واحد يتعب البحري، البرد يخلص الصيف يخلص. معليش على كل حال هي الخبزة، غادي يخدم ما يحش خدمة كيما هذه، واللي عنده ولادو ما يحش، واللي عنده باباه ويماه. زيد نقول لكم حاجة اللي نشوف فيها هنا في الظاهرة هنا في Bois-Rose، هذه القرية اللي نشوف فيها، اللي عنده باباه ولا يماه، باباك مرض، كاين مرض تاع بعيد الشر امه محمد الزايمر. هذا الزايمر هذا زعما يوضر شي ي perdre شي ال mémoire، يروح له زيد جا دري صغير. حافظوا على والديكم. انا بابا ويما راحوا، بابا خلاني صغير ويما كبرتني رجعتني راجل كيما راني هكذا، بربي سبحانه راني راجل ودرت الذراري انايا الحمد لله يا ربي. اللي عنده والديه والديه باباه ويماه ماذا بيا انا غير شي واحد ما يقوت في باباه ولا يقوت في يماه غير parce que لا ما بديش باباه ويماه كيما هكذا. اللي عنده باباه ويماه من احسن، من احسن تشوف فيها رجال وكاع، من الاحسن باباك ويماك ما تفرطش فيهم parce que هذوك هما الربح تاعك. وهذوك هما الخسارات تاعك. كي تطيع والديك والله ماك مغبون، والله ما تنظر حتى حاجة. انا خاوتي نحكي لكم واش صرا لي. انا عندي دار فيها دار كاتمات ولا كما يقولوا حنايا، راح تموت تما بالجمعة مات الله يرحمها. قلت لي وليدي ولا غمنت نروح حرق لي قبري. ما كاش منها كذابين. اي كاينه نديك باش ما نعمر لك حانوت تاع بولوبيا كاينه. دوك نديك نوريها لك، دوك نديك نوريها لك. قالت لي يا وليدي ولا غمنت نروح حرق لي قبري. صدقوني بربي كانت عندي chambre وكان عندي trois étages، زوج مفينيهم وواحدة ماشي مفينيها. صافي شوف كي داير دعوه الخير على الوالدين. صافي خاوتي اللي عنده باباه ويماه حيين حافظوا عليهم قد ما تقدروا هكذا. صافي حنا رانا هكذا. هاو جا خويا موحو ليه، هاو جا هذا خويا محمد. ما صوركش برك، ما صوركش. هذا طايع والديه، طايع والديه دائما وجهه احمر. عنده امو باباه مات الله يرحمه. الحوت كاع مليح خويا حاج مصطفى. حوت كاع مليح، حوت كاع حوت مليح. حوت صدق على قبرك. لا صدقش انا، صدقش على قبري. خويا حكيم هو معايا، هو معايا خويا موحو هنا حكيم راه معايا موحو. خوتي تاع اوروبا complet كاع كيما راكم، لكم في الغربة ان شاء الله تكونوا ملاح. من ما جاوب لي في الامريكان، في الانجليز، في الروس، في فرنسا، الطليان، الالمان. اقولوا انتم هادو وحنا لا، انتم خاوتنا كاع. صافي خدمة هذيك حلال الخبز اللي تكون فما. معليش نخدموا عند الكفار، عندنا ناكلوا خبزنا حلال ونشطر وحنا. صافي ان شاء الله ربي يخليكم متلمين كاع ومتحابين كاع. وحنا هنا في الجزائر، واللي في الجزائر نقدر عليها انا، عود بلا ما كنت انا انسان بسيط كيما انتم، نقدر عليها نصدقها، نصدقها، نقدر عليها انا نصدقها، نقدر نصدقها، نقدر عليها، نقدر عليها نصدقها، ما تخوفنيش الصدقة انايا. واللي ما نقدرش عليها ربي راه يشوف. واللي عندي انا ناكل دجاجه، ناكل نص دجاجه ونشبع وناكل، ناكل نشبع ونشبع. دوك اللي مش ياكلوا، حنا رانا ناكلوا ونشربوا في غزة شنو يديروا مساكين. هاو لازم نديروا لهم، لازم نشوفوا لهذو. حنا ناكلوا ونشربوا ونبذروا، وخاوتنا اللي من هنا شنو ياكلوا مساكين، الماء ما عندهمش. ربي كل حاجة يعطيهم ربي سبحانه. تقول لي الرسول صلى الله عليه وسلم حاصروه اليهود بكري، الكفار بكري حاصروه، وصرا في خاوتنا بكري في وقت الرسول عليه الصلاة والسلام. ديما لازم يحاربوا في العرب، وان شاء الله بربي نكون مسلمين ماشي العرب. شو كاين عرب وكاين مسلمين، فيكم بزاف différence. وعييت بزاف من الهضرة، والسمحوا لي ما نعيش مع الرجال انا، وسمحوا لي ولا غلطت معاكم. خاوتي لكم على السن، عليكم حامينا اللي لابسين كيما هذه ولابسين واحدة اخرى. ربي يستركم لبلادكم ولولادكم، وربي يخليكم ان شاء الله تكونوا ملاح. هذه ماشي تاع عسكر بصح راني نقول لكم باش تشوفوا. لا لا ماشي تاع فلسطين، هذه تاع بشرية وخلاص. عمي موحو قالوا لك خرجت عليك فيستا تاع جوفنتوس. ها؟ الفيستا جاتك شابه قالوا لك. هو ماشي شبابو. انا ماشي شبابو. انا ماشي شبابو. عنده 70 سنة خير من 30 سنة. 30 سنة راه ميت كاع. صافي قلت لكم خاوتنا. يا نور. خاوتي تحياتي ليكم كاع. اللي مقابضين الفوقه كاع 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 كاع. فوتوها برد وسخانه وشتا وكاع. هذه تاعكم. وان شاء الله تكونوا ملاح. وكاش نهار. كاش نهار انا باش ندير لكم بزاف ال live. والله مانيش مريض انا، ما مرش انا مع بالرجال، ما مرش انا. انا من نقول لكم ال live، هذا الحوت، الحوت راه كاين. على السردين سردين ما كانش. انا على كل حال ان شاء الله تكونوا كاع ملاح، الماكلة ناكلوا، وان شاء الله تكونوا لاباس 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 كاع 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 خاوتي كاع كاع كاع. اللي ما يحبوش انا ما عندي ما ندير له، انا نحب كاع الناس وما نكرهش الناس، بقول ربي هو اللي حبنا هو اللي دارنا كلنا. صافي التالية خلينا نخدموها. اتهلا في الوالدين تاعكم، اللي عنده باباه يتهلا فيه، واللي عنده يماه يتهلا فيها. والسلام عليكم وتحية الجزائر حره مستقلة، تلقاو الخير.